الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 19 من يوليو. الجيش الروسي يواصل التقدم في اتجاهات دوبروبيليا، حيث تمكن من السيطرة على إحدى البلدات، فيما الوحدات الروسية الأخرى المنتشرة في جبهات زابوروجي وسومي وخاركيف كانت قد تقدمت في تلك المناطق. أما الوحدات الأوكرانية فشنت هجوما بارزا في جبهة ليمن، تمكنت على إثره من التقدم داخل المدينة. ما الذي يحصل؟ تابع التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوت أي معلومة. ولنبدأ مباشرة من عملية سيطرة الوحدات الروسية على رودنسكي. رودنسكي هذه البلدة الواقعة هنا، والتي كان الأوكران قد اخترقوها لعدة مرات. ها هم الوحدات الروسية تمكنوا من السيطرة على هذه المساحة باللون الزهري. هذه المساحة التي تشاهدونها أمامكم هي بعمق 1.33 كيلومتر وبعرض أكثر من كيلومتر. الوحدات الأوكرانية بعد أن اخترقت المنطقة هنا ودخلت البلدة وتمركزت في الأبنية الموجودة بهذا الاتجاه، وبقيت لفترة على طول هذه المساحة رغم الضربات الروسية المكثفة، إلا أن الوحدات الروسية قامت بخطة مختلفة. لجأت إلى عملية تطويق المنطقة، السيطرة وتوسيع مساحة السيطرة في المناطق المحيطة، ريثما تعاملت الوحدات الروسية مع القوات الأوكرانية المنتشرة هنا. واليوم باتت رودنسكي بشكل كامل تحت سيطرة الأفواج 110 و 111 مع اللواء 110 مع كتائب أخرى منتشرة في المنطقة هنا، كلها تعاملت مجموعات منها مع هذا الانتشار. العمليات لا تقتصر فقط على رودنسكي، بل الوحدات الروسية تواصل نشاطها في المنطقة، سواء باتجاه جنوب دوبروبيليا على طول المنطقة هنا نحو هذه البلدات، أو باتجاه بيريتسكي الموجودة هنا، أو على طول خط الاشتباك الموجود باتجاه هنيفكا، حيث تسيطر القوات الروسية على النصف الشرقي وتحاول التقدم نحو النصف الغربي والسيطرة عليه. أما فيما يتعلق بعملية التقدم في جبهات أخرى، كانت الوحدات الروسية قد واصلت عملياتها في القطاع الغربي لزابوروجي. الجيش الروسي تمكن من التقدم والسيطرة على هذه المساحة شمال ستيبوفي. عمق التقدم على كامل هذه المساحة باللون الزهري بلغ 2.33 كيلومتر بعرض نحو تقريبا كيلومتر ونصف. سيطرت الوحدات الروسية هنا وتعمل على ربط مناطق السيطرة ببعضها البعض. إن كنتم تلاحظون، تارة الجيش الروسي يتقدم في هذه المنطقة، تارة أخرى بهذا الاتجاه، أحيانا هنا وأحيانا هنا. هذه العمليات مستمرة. هذه العمليات هدفها توسيع السيطرة الروسية قدر الإمكان، توسيع دائرة المنطقة هنا على قول أكبر قدر ممكن حيث تستطيع الوحدات الروسية، ولكن يبقى أمامهم ما يشنه الأوكران من هجمات في المنطقة هنا. هذه الهجمات كما أشرت لكم في وقت سابق تستهدف السيطرة على هذه المنطقة، خاصة وأنهم يضخون بشكل كبير قوات بشكل مستمر للاختراق باتجاه بلافني والقيام بعمليات على طول المنطقة الموجودة هنا الرمادية للسيطرة عليها، حيث لا يزال هناك انتشار روسي في هذه المنازل، يعني مع انتشار أوكراني الاشتباكات من منزل إلى آخر في هذه المنطقة. طبعا جبهة واسعة، يعني علينا انتظار ومراقبة إلى أين ستؤول الأمور. أما في القطاع الشرقي فكان لافتا محاولات أوكرانية مكثفة لشن هجمات باتجاه بيلوريا وليفسكي على طول هذه المنطقة. أما فيما يتعلق بمدينة ليمن فالجميع ينتظر ما الذي حصل. القوات الأوكرانية منذ نحو 10 أيام تواصل شن هجمات موسعة. هذه الهجمات يمكن قول أدت إلى سيطرة الوحدات الأوكرانية في هذا القسم من المدينة، في زاوية المدينة يمكن القول على طول هذه المساحة باللون الأزرق. تقدم الجيش الأوكراني، هذا التقدم بلغ هنا 760 مترا بامتداد 980 مترا. الوحدات الأوكرانية تحاول قدر الإمكان ضغط من هذه المناطق، يعني بمعنى آخر تنطلق وحداتها من دروبيشيفي والمنطقة المحيطة، تأتي الإمدادات وتضخ قوات وتضغط بشكل كبير في هذا القسم لدفع الجيش الروسي خارج المدينة من هذه المنطقة ومحاولة إجبار الجيش الروسي على التراجع. هذا الضغط لم يكن فقط هنا،
بل كان هناك مناطق تحت السيطرة الروسية في هذا القسم كانت يعني قد تحولت إلى منطقة رمادية نتيجة الهجمات الأوكرانية المكثفة. الوحدات الروسية تحاول قدر الإمكان عدم إخلاءها بشكل كامل، تحاول على الأقل إرباك الجيش الأوكراني في عملية السيطرة وتثبيت نقاط السيطرة. طبعا نحن نتحدث عن مدينة حرب شوارع، وبالتالي الأمر ليس سهلا تثبيت نقاط السيطرة. وهذا ما لاحظتموه أيضا مؤخرا في معركة كوستانتينيفكا. اضطر الروس أحيانا إلى تطويق القوات الأوكرانية لفترة طويلة حتى في نهاية الأمر يعني سيطروا عليها. أما حين تكون الأمور خط تماس فالأمر صعب. واليوم لدينا جبهة متداخلة، مدينة ذات مساحة رمادية بشكل كبير جدا. كان هذا نادرا ما يحصل، ولكن هذه الحال في مدينة لمن. كذلك الأمر في هذا القسم من المدينة، شنت القوات الأوكرانية هجوما مضادا، ولكن أيضا تحولت المنطقة إلى منطقة رمادية. لا يزال الروس ينتشرون ويتحركون بالتزامن مع تحركات للقوات الروسية. أما فيما يتعلق بالعمليات الموجودة هنا في هذا القسم، هنا نتحدث عن جبهة سومي. الجيش الروسي فرض سيطرته على هذه المنطقة أمامكم. عمليات التقدم الروسي كانت على كامل هذه المساحة باللون الزهري. سيطرت الوحدات الروسية في محيط زابسيليا وصولا إلى منطقة النهر. عمق التقدم بلغ 1.92 كيلومتر بعرض 1.64 كيلومترا. العمليات مستمرة في هذا الاتجاه. هدف القوات الروسية واضح في هذه المنطقة، وهو الضغط قدر الإمكان. يحتاج الجيش الروسي إلى مزيد من السيطرة في هذه المنطقة. دعوني أشرح لكم لماذا. هنا إن كنتم تلاحظون هذا المكان، يمكن القول يوجد خطين على طول المنطقة هنا، طريقين يؤديان إلى مدينة سومي. وبالتالي هذه العمليات هامة للغاية بالنسبة للوحدات الروسية لتحسين أمورهم، تحسين ظروفهم، محاولة الاستفادة مما يحصل في هذا الاتجاه بالتزامن مع العمليات التي تجري على طول هذه البلدات والقرى الموجودة هنا، مع أيضا العمليات التي تهدف إلى توسيع المساحة الأمنية في هذه المنطقة. كذلك باتجاه كوزات شالوبان يعني العمليات مستمرة ولكن دون أي تغييرات بخريطة السيطرة. وكذلك على طول المنطقة هنا في اتجاه فولشانسك مجموعات الاستطلاع الروسية تعمل بشكل كبير في هذه الأقسام، ولكن يعني يجب انتظار المزيد من الوقت لتأكيد أي معلومات وتغيير خريطة السيطرة. أما فيما يتعلق بالعمليات التي تجري في مناطق أخرى، فلا تزال المعارك في شزيفيار مستمرة. أحدكم كان قد سألني عنها منذ عدة فيديوهات. الوحدات الروسية كانت قد تقدمت في المنطقة هنا، سيطرت على طول هذا الشارع الموجود هنا باللون الزهري. هذه المساحة هي بعمق 400 متر بامتداد أكثر من كيلومتر. يواصل الجيش الروسي نشاطه ويحاول السيطرة قدر الإمكان. وسط كل هذا تستمر الضربات بين روسيا وأوكرانيا في الداخل باتجاه البحر على طول بحر أزوف وأوديسا وباتجاه البر. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سوافقكم به لاحقا. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.